ازيك يا درش؟ كويس. وحشني. انت كمان. كله حلو؟ اه. طب انت عارف انا عايزك ليه؟ ليه؟ عايز اسالك سؤال بصراحه. ايه؟ تفتكر يا درش مين اقرب ولادي لقلبي؟ مروان. لا لا، كلكم قريبين لقلبي، بس اخر العنقود بقى له حته خاصه كده. وانت عارف طبعا مين اخر العنقود؟ مروان. مروان برضه. فين الشنطه؟ شنطة ايه؟ فين الشنطه؟ قالك فين؟ هو مين اللي قال لك؟ هو. هو مين؟ هو مين اللي قال؟ مين اللي قال؟ قول بقى يا جماعه.